يا حبيب الله وأسوتنا لن نذر الكفر يشرذمنا الأقصى طول قبلتنا يا رسول الله يا حبيب الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط، ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان. قيل: وما القيراطان؟ قال: مثل الجبلين العظيمين. متفق عليه. في هذا الحديث الرسول صلى الله عليه وسلم يبين لنا فضل الحضور في الجنائز، كما أنه نحن قرأنا في الحديث الذي قبله: حق المسلم على المسلم 5، ومن ضمن هذه الحقوق اتباع الجنائز. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: المسلم يتبع جنازة أخيه المسلم. ففي هذا الحديث يبين لنا فضل هذه المتابعة وفضل هذا الشهود، هذا الحضور في جنازة أحد من المسلمين. الرسول صلى الله عليه وسلم يبين ويقول: من شهد الجنازة حتى يصلى عليها، كان مع الجنازة حتى صلي على هذه الجنازة، فله قيراط. أجره الله تعالى يعطيه من الأجر قيراط. ومن شهدها حتى تدفن، هذا الذي شهد الجنازة حتى صلي عليها ورجع إلى بيته، فهذا الله تعالى يعطيه قيراط. والذي شهد الجنازة، حضر الجنازة وبقي مع الجنازة حتى تدفن، إلى وقت الدفن إلى الأخير بقي معه، فله قيراطان. الله تعالى يعطيه من الأجر قيراطين. قيل: وما القيراطان؟ أحد الصحابة سأل الرسول صلى الله عليه وسلم: ما معنى القيراطان؟ هذان القيراطان أو قيراط لم نعرفه. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: مثل الجبلين العظيمين. مثل الجبلين العظيمين. الله تعالى يعطيه ما أو يعطيه أجره مثل الجبلين العظيمين. فينبغي لنا أن نحرص على الحضور في الجنائز والبقاء فيها حتى وقت دفنها. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.